السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة اللي غادي نشوف فيها بطبيعة الحال غنشوف فيها دي زيكزارسيس كونسيرنون لانفورماسيون جينيتيك. إذا كما كتشوفوا دابا كنخدموا في الانستغرام وكنخدموا في اليوتيوب، دونك اللي تبع معايا فيهم بجوجهم أنا متأكد بأنه غيمشي مزيان في هادشي. دونك لا بد عليك هادشي اللي كنديرو خاصك تخدموا وتكتبوا، دير معايا دفتر ديال المراجعة وغادي نكملوا إن شاء الله البروغرام. ما تخافش، غادي نخدموا جميع الحالات الممكنة. كنصحك أنك تدخل الانستغرام اللي هو هذا هو الانستغرام ديالي، متفقين؟ وغادي تلقى اللين ديالو حتى هو في لين ديسكريبسيون. دونك هاد ليكزامان هذا هو تو سامبلومون اكزامان ديال 2012 سيسيون غاتخاباج. بالنسبه للناس اللي كيقراو بالعربيه حتى هو غادي تلقى في لين ديسكريبسيون. دونك هاد ليكزارسيس شنو عطاونا فيه 3 كيسيون و سو سون دي كيسيون دابليكاسيون ساهلين ماشي صعاب، ومزيان انك تخدموا وتتبع معايا فيه. دونك لا ذلك هذه هي لا سيري، ها هي حتى هي في لين ديسكريبسيون، شوفها وقف الفيديو دابا خدم ليكزارسيس و اجي تشوف التصحيح. Donc, pour étudier quelques aspects en rapport avec la transmission de l'information génétique d'une cellule à l'autre. La transformation ou la transmission de l'information génétique d'une cellule à l'autre, c'est automatiquement la mitose. Et il y a aussi une division, oui bien sûr, la méiose. La méiose, c'est les gamètes. Il y a un phénomène responsable de la production des gamètes, automatiquement qui est la méiose. Il faut que les deux. Très bien. Donc, on explique comme ça. Transmission de l'information génétique d'une cellule à l'autre, c'est automatiquement la mitose. Donc, on a les deux étapes. On a deux étapes. On a deux étapes. On a deux étapes. هذه وهذه. كسولونا الفيغور A. قال لك شنو هي؟ الفيغور A سيدي. C'est quoi le figure A tout simplement? Le figure A a des chromosomes au milieu. C'est métaphase. Quand je dis qu'on métaphase, les chromosomes se disposent au milieu de la cellule sous forme d'une plaque équatoriale. هذه ما كتبدلش هاد الجوستيفيكاسيون، دير هذه ما خدامه بالنسبه للميتافاز ديال ميتوز. Deuxième figure, le figure B, c'est l'anaphase, clivage de centromère, et chaque chromatide ou un des chromosomes migre vers un pôle de la cellule. Très bien. Deuxième question, réaliser un schéma expliquant étapes représentées dans le schéma B, utiliser 2n égale à 4. قال لك عطيني واحد ليكسبليكاسيون ديال الفيغور بي. الفيغور بي شكون هي لانافاز، ولكن استعملنا 2n égale à 4، يعني لو نومبر دو كروموزوم سي 4. كاين بعض التلاميذ كيبقى يقول لي استاذ دابا واش نديرو هذوك لي اومولوج، واش ندير كروموزوم كبير كروموزوم صغير؟ لا خويا، خدم باكس. شي لك عندك ميتوز خدم باكس. داكشي ديال كروموزوم كبير كروموزوم صغير ما عندهمش الميم طاي لي اومولوج، داكشي غتدخلو حتى الميوز. ما تصدقش راسك، جي ورسم اكس. اكس هذا هو كروموزوم، نص كروموزوم دير ليه في بحال هكا، في مقلوبه ولا في هكا صافي نيشان. ما تبقاش تضيع الوقت في داكشي الاخر. دونك اول حاجه عندنا سيلول انيمال، قالوها لينا عندنا سيلول انيمال غندير فورم سيركولير، غندير لاستير هي هذه، متفقين؟ دونك هذا فيبر بولير، ها هو فيبر بولير غادي من البول حتى للبول. هذا كروماتيد نص ديال الكروموزوم كروماتيد، وهذا فيبر كروموزوميك حيت هذا في الكروموزوم. تيتر schéma qui présente une cellule animale en anaphase 2n égale à 4. Bien, très bien. D'abord, on va partie de la traduction ou transcription. شنو نوصيك على هذه القضيه دي؟ تعرف ثلاثه الحوايج اللي دايريك. تعرف لا مالادي اللي عندك، لا مالادي اللي كدرسها، تكون عارف المالادي ماشي خدام غير هكاك، ضروري يعطيك واحد الكاركتير. تقدر تكون مالادي، تقدر مثلا يكون شونجمون دو كولور دي بلوم مثلا عند الطيور، مهم كاركتير كيتبدل. ولكن 90% ديال لي زيكزارسيس 90% كيكون فيهم لي مالادي. متفقين؟ تري بيان. تعرف المالادي، تعرف لا بروتيين اللي عندك سي اوبليغاتوار، وتعرف واش عطاوك بغان ترانسكري ولا بغان نون ترانسكري. هادو كلهم كاينين في لي دوني، ما تقولش ما كاينينش، كاينين في لي دوني. خاصك تقرا لي دوني وتجبدهم، ركز معايا. دونك لا ميتوز اي اكتيفي باغ اون بروتيين ممبرانير appelé RAS qui catalyse la duplication d'ADN. دابا عندنا RAS شنو كيدير duplication d'ADN، بمعنى RAS حنا غنديرو هنا نشوفو هادشي واش فيزيبل، واش بدا شاد الطابلو كامل. وي سي بون. دونك عندنا RAS اسيدي، ها هي عندنا سيلول شحال كتولي دو سيلول.
RAS هو اللي كيدير ديبليكاسيون ديال لادين، يعني كيحفز المضاعفه ديال لادين، سيتادير لا مولتيبليكاسيون سيلولار. تري بيان. Cette division s'arrête grâce à une protéine nucléaire, يعني هذا كاين في النوايو والاخر كاين في الممبران nucléaire appelée P53 qui inhibe l'activité de RAS. عندنا الفران شكون هو P53. P53 شنو كيدير؟ inhibe RAS. كاين اللي غيقول لي استاذ مازال ما فهمتش، ركز معايا مزيان الله يرضي عليك. دابا انت سايق السياره ديالك، شاد سايق السياره ديالك وغادي الا ما كانوش عندك لي فران الفرانات واش غتحبس؟ بطبيعه الحال ما غتحبسش. اذا انت السيلول خاص لي غيديماريها وخاص لي غيفرانيها. شكون هو اللي كيديماري السيلول؟ هو RAS، هو اللي كيخليها دير دوبليكاسيون. شكون اللي كيحبسها؟ هو RAS، باردون هو P53 هو الفران. دابا الا كان P53 انيفيكاس ما خدامش P53 فيه بروبليم، واش السيلول غتحبس؟ ما غتحبسش، غتدخل في ديفيزيون الياتوار. ولا دخلت في ديفيزيون الياتوار اوتوماتيكمون شو كيبان قالوها لنا هنا لي نكملوا الجمله ديال لوسكو P53 اي انيفيكاس. نكمل معاكم. دونك كتدخل فيش؟ كتدخل في الكونسير. لي سيلول entrent en division d'une façon continue et anarchique aléatoire, ce qui conduit à l'apparition des cancers. سميت المالادي دونك سي كونسير. عافانا ونجانا الله واياكم. شوف كاين هو اللي عندنا تري بيان. سميت لا بروتيين اللي كندرسوه دابا اللي عليه العمده كامل، وركز معايا. دابا عندنا دو بروتيين، عندنا RAS وعندنا P53. اوكي شكون اللي فيه البروبليم؟ هو P53 هو الفران، هو اللي فيه البروبليم. مزيان غادي نكملو. La figure A du document 2 présente un morceau de la partie d'ADN codon responsable de la synthèse de P53 normal. Donc دابا عطاونا l'ADN ديال من؟ ديال P53. دونك كنجي هنا كنكتب هذه فرقة الوسخ هادشي كنديرو. عندي P53 وشنو كنقول؟ كندير واحد الجملة ديما كنكتب السميه ديال البروتيين، ولا كان انيفيكاس شنو غيعطينا؟ غيعطينا سيدي مولتيبليكاسيون، ما عنديش مع ليسباس، دونك مولتيبليكاسيون كيفاش دايره كونتينيو اي انارشيك. وشنو غيعطينا؟ غيعطينا الكونسير. زائد معلومه اخرى الله يرضي عليكم، عطاونا بانه عندنا البغان ترانسكري. البغان ترانسكري غير ما كايناش في هاد لي دوني، ولكن راه فريمون عطاونا كاين البغان ترانسكري، قالوها لينا، قلنا بانه كاين البغان ترانسكري الله يرضي عليك. مزيان. دونك شنو يطلبوا منك؟ troisième question donner la chaîne peptidique de P53 normal et P53 inefficace. من غيطلب منك لا شين بيبتيديك؟ الا طلب منك لا شين بيبتيديك ولا سيكونس داسيد اميني ولا بروتيين بحال كيقول لك نفس الحاجه. انت باش تصاوب الشين بيبتيديك ولا سيكونس داسيد اميني شنو خاصك دير؟ كتمشي كتحط لا بيرسون سين شي لا بيرسون سين ولا لا بيرسون نورمال، كتحط الادي ان ديالو، هذا عطاوه لك، الادي ان عطاوه لك، متفقين؟ غادا تحول الادي ان ليش اي ان ان وعطاونا بغان ترانسكري. دونك اشنو كتولي؟ ا كتولي يو، تي كتولي ا، سي كتولي جي، وجي كتولي سي. دونك نكتبها لكم هنا الله يرضي عليك، نكتبوها هنا ها هي. دونك ا كتولي يو، تي كتولي ا، سي كتولي جي، و جي كتولي سي. هادشي اللي عطاك بغان ترانسكري وبغيتي تمشي ل ا ار ان ام. هادشي اللي درناه في الكور مزيان. حنا جبدنا لا ار ان ام. Toujours la polarité de l'ARN messager, c'est 5', 3'. Toujours. Le brin transcrit, oui, 3', 5'. Il est qu'un brin non transcrit qui compte 5', 3'. Bien. Séquence d'acides aminés. Quand on par triplé, comme chez le tableau, quand on par triplé, il y a des choses qui sont codon. Ou quand je veux séquence d'acides aminés. Donc, je connais هذا. هذا هو P53 normal. راه كاين اللي كيجبد séquence d'acides aminés وما عارفش ديال من. الشريف الا مكنتش تعرف ديال من راه غتوحل، وخاصك تعرف داك البروتيين شكون هو، سي اوبليغاتوار. ميمكنش خدام وانت ما عارف شكون هو البروتيين، الله يرضي عليك نخدمو بذكاء. دونك عندنا سيكونس اسيد اميني شكون هو؟ ها هو كنحطو سالينا ميم ترافاي ميم بروسيسوس بوغ لا بيرسون اتانت. كنحط لا دين ديالو ا ار ان ام. هنا رد البال، هنا بقاو غير دو، ميمكنش، الا خصهم يكونوا ثلاثه، كانوا دو راه كيبقاو بوحدهم صافي. حنا جبدنا هادشي. قال لك اكسبليكي لاباريسيون دو لا مالادي. واسمع معايا مزيان شنو غادي نقول الله يرضي عليك، وهذا الشيء عمرك تحيدو من دماغك. هادشي اللي غادي نقول دابا ديما توجور
توجور. إلا تبدل الكاركتير، الصفة الكاركتير تبدل. ميمكنش الكاركتير ميتبدلش. غتفهمو على هاد القضية هادي. راه ميمكنش الكاركتير ميتبدلش. راه دزناها من بيرسون سان بيرسون اتانت، يعني الصفة تبدلات. شكون اللي غيكون تبدل؟ غيكون تبدل لا بروتيين. وشكون اللي غيكون تبدل؟ لو جين. ديما عندنا هاد الغولاسيون هادي، ديما. دونك الا بغيت ندير ليكسبليكاسيون ديال لا مالادي، خصني نشوف بان البروتين خصو يكون موديفيا، تبدل. سي فغي، شوف معايا هنا، قلنا موديفيكاسيون دو لا بروتين. ها هو، يعني هذا ما كيشبهش لهذا، هذا هو النورمال، هذا ما كيشبهش ليه. شكون اللي غيكون تبدل؟ غيكون تبدل لو جين. لادين غيكون موديفيا. ديما غنبدا من لادين. الا بغيت ندير ليكسبليكاسيون دو لا مالادي كنبدا من لادين. بمعنى ملي كتسالي هذا الشيء هذا، ملي كتساليه اوتوماتيكمون الا بغيتي دير ليكسبليكاسيون دو لا مالادي كتجي وكتكتب هاد الجمله هادي ديما كتكتب. اون رومارك كيل يا او اون ميوتاسيون. كاينه ميوتاسيون. غير الميوتاسيون سوا غتكون سبستيتيوسيون ولا ديليسيون. هما اللي تحطو بزاف ليكزامان ناسيونال. اديسيون عمرها تحطات. المهم معليناش. انت الا جيتي تحسب هنا، دير لك هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. هنا دايرين 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. شنو وقع لادين؟ لادين نقص. كانوا عندي 12 ولاو 11. دونك شنو وقع؟ موان. شحال ديال الموان؟ ان سول نيكليوتيد. نقص عندنا نيكليوتيد واحد اللي نقص. كنجي كنقول باغ ديليسيون دو نيكليوتيد. شكون هو هاد النيكليوتيد هذا؟ باش نعرفوه كندير الكومباريزون. كنبدا ندير كومباريزون ديال لادين. ناخدو شي اوتر كولور. اش كندير؟ شوف معايا، كنقارن لادين مع لادين. هاد تي سي ا با دو موديفيكاسيون. سي تي ا سي تي. هنا عندي تي وهنا عندي ا. يعني في نيميرو 6 فين تموديفي لادين. في نيميرو 6 اش كدير؟ كتحيد هذا. علاش؟ حيت وقعت ديليسيون. حيدو، شطب عليه. ماشي من ورقة التحرير، لا، تشطب عليها خويا من سميتو، من في الورقة اللي عطاوك. متفقين؟ تري بيان. دونك غادي نشطبو عليه مزيان. دونك غادي نحيدو سيدي هاد الاش. تولي عندنا سي تي. الا حيدتي ا، الا حذفتي ا تولي عندك سي تي تي. ها هي سي تي تي. سي سي جي ا تي. دونك شكون اللي تحذف ا نيميرو 6. غتكمل ا نيميرو 6 سو كي ا دوني ولا سو كي دون une protéine, ce qui donne une protéine P53 anormale. Ce qui donne une protéine P53 anormale. هو هذا anormal. D'où les cellules entrent en division aléatoire. صافي كنبدا نقول الا كان داك البروتين انورمال شنو غيوقع. هادشي كنجيبو من لي دوني. البروتين هو الالياتوار يعني شنو يكون عندي ملتيبليكاسيون كونتينيو انارشيك. وفي الاخر شنو غيخرج عندي؟ يخرج عندي الكونسير. دونك هادشي اللي كان بالنسبه لهاد ليكزامان هذا. اكزامان عادي ماشي صعيب. رد البال الله يرضي عليك مع هاد الفقره هادي. رد البال مع هادي. ونوصيك رد البال واش عطاوك ترونسكري ولا نون ترونسكري. ولا شرحت لكم في الحلقه اللي فاتت كيفاش الا كان نون ترونسكري ردو ترونسكري. دونك هادشي اللي كاين بين هاد الحلقه هادي. الحلقه الجايه ان شاء الله غادي نشوفوا حاله جديده. دونك نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. والسلام عليكم.